هكذا بدأت وإلى هذا انتهت. من طائرات أشبه بالخردة تم اغتنامها من العثمانيين خائري القوى قبل أكثر من 100 عام، إلى طائرات بين الأكثر تطوراً وخطراً وقتلاً بالعالم. بين الذي كان في أرض البداوة والذي صار منذ فار النفط في جزيرة العرب قرن ونيف حدث فيه الكثير، فتحولت إحدى أضعف القوات الجوية إلى أقوى سلاح جو بالمنطقة وبين العشرة الأوائل بالعالم، فيما تبقى نقطة التحول حين أذلت السعودية إيران في الجو وخلقت خط رعب جوي أسمته خط فهد، لتحدث صدمة أنبأت بقوة جوية مقبلة عمادها نقود النفط. هي حكاية سلاح الجو السعودي، أقدم قوة جوية عربية نظامية، وكيف تحول من خردة على الأرض إلى أحد المهيمنين بالسماء. طائرات العثمانيين على رؤوسهم. في وقت يشيع اعتقاد أن مصر هي صاحبة أقدم سلاح جو عربي بتأسيسه عام 28، تشير حقائق التاريخ إلى أن الريادة الحقيقية في الجو كانت لمملكة الحجاز، ما يجعل سلاح الجو السعودي أقدم قوة جوية عربية نظامية تم تأسيسها بعد نجاح الثورة العربية الكبرى ضد العثمانيين عام 1916، حيث كان أول استخدام لطائرات القوات الجوية الحجازية في الحروب ضد القوات العثمانية خلال الحرب العالمية الأولى. والمفارقة أن هذه الطائرات كانت أصلا طائرة عثمانية طراز الباتروس دي 3 غنمها الثوار العرب، وتمت قيادتها من قبل طيارين بريطانيين دفعت أجورهم من مملكة الحجاز. ورغم أن هذه الطائرة كانت متهالكة وأقرب إلى الخردة، إلا أن الحجازيين استطاعوا استصلاح طائرتين منها ليتم استخدامها بطلعات استكشاف فوق مواقع جيش الملك عبد العزيز. ومع حلول عام 1921 أبرم الملك حسين بن علي الهاشمي اتفاقية مع سلاح الجو الملكي البريطاني بواسطة من لورنس العرب لتنظيم القوة الجوية الحجازية الناشئة وشراء 4 طائرات، 2 طراز إيركو دي H9 ومثلهما طراز أرمسترونغ ويتسورث FK8. ولم تمض 10 أيام حتى وصلت 6 طائرات أخرى من إيطاليا مع 4 قاذفات كاودرون. لكن الملك حسين بن علي لم يفلح بتطوير سلاح الجو، خاصة بعد فشل تجربة سقطت بها طائرة أمام أعين الملك وقتل قائدها. ومع حلول عام 1925 وسقوط الحجاز بيد الملك عبد العزيز وضمها لنجد، غنم عبد العزيز 8 طائرات بينها 6 من طراز إيركو دي H9، أمر ببيعها وشراء طائرات بديلة عنها قبل أن يصدر أمرا ملكيا بتأسيس قوة الطيران الحجازية النجدية. تم تعزيزها عام 1929 ب4 طائرات بريطانية طراز ويستلاند وايبيتي مارك II ذات الجناحين، ليتم تأسيس أول مطار في تاريخ السعودية في جزيرة دارين بالمنطقة الشرقية. بينما شهد عام 1930 إنشاء أول مدرسة للطيران. وبعد توحيد المملكة العربية السعودية عام 1932 تم تغيير اسم قوة الطيران الحجازية النجدية إلى سلاح الطيران الملكي السعودي. من عبد العزيز حتى سلمان، لم يكن الاسم الجديد لسلاح الجو كافيا ليغير من حقيقة أنه قوة متواضعة، ما حدا بالملك عبد العزيز إرسال البعثات إلى الخارج واستخدام المدربين لتعليم الطيران.
فيما يعود للملك فيصل المعروف بعشقه للطيران، وكان أميرا على الحجاز حينها، الفضل بتأسيس جمعية الطيران بهدف إيجاد سلاح جو متطور. وفي عام 1950 شهد سلاح الطيران أول هيكلة في تاريخه بضمه لوزارة الدفاع. ومع حلول عام 1953 والطفرة المالية جراء تزايد إنتاج النفط، بدأت السعودية شراء طائرات حديثة من بريطانيا وأمريكا، بينها طائرة من طراز بي 26 بي وشينوك وتي 6 تكسان وتي 34 مينيتور وطائرة دوغلاس سي 47 سكاي ترين، إضافة لطائرة تي 28 تروجان ودي هافلاند فامباير. ومع تسلم الملك فيصل مقاليد الحكم عام 1964 وضع خطة لتطوير سلاح الطيران الجوي الملكي السعودي بأسلحة وأجهزة متطورة، قبل أن يفتتح كلية الملك فيصل الجوية عام 1968، وهو العام ذاته الذي شهد بدء تسليم 40 مقاتلة لايتنينج، بينها 34 طائرة بمقعد واحد و6 طائرات بمقعدين. وفي عهد الملك خالد بن عبد العزيز نجحت السعودية بالحصول على طائرة نورثروب F5 وطائرة F-15 إيجل، بينما تضاعفت أعداد الطائرات في عهد الملك فهد بن عبد العزيز بعد تعزيز الأسطول بطائرة بوينغ E-3 سنتري وطائرة التورنيدو بنوعيها الدفاعي والهجومي، إضافة لطائرات النقل والاستطلاع والبحث والإنقاذ والتدريب. بروز فرنسا على خط تسليح الجو السعودي كان في عهد الملك عبد الله، الذي اشترى طائرة A330 MRTT عام 2008. وفي عام 2012 طلبت السعودية شراء 84 طائرة F-15 E Strike Eagle، مع تحديث 68 طائرة F-15 E Strike Eagle موجودة لديها. وفي عام 2014 تحدثت شركة BAE Systems البريطانية عن صفقة لبيع 100 طائرة تايفون جديدة للسعودية، كما تم توقيع عقود مع شركة لوكهيد مارتن لمضاعفة عدد طائرات C-130J سوبر هيركوليز، مع شراء طائرتي HC-130J كومبات كينج 2 للعمليات الخاصة. وفي عهد الملك سلمان بن عبد العزيز بدأت السعودية مشروعا لنقل تقنية طائرات N-132 وصناعتها على أرض المملكة، وزيادة عدد المروحيات الموجودة في القوات الجوية وتطويرها، مع إدخال مروحيات جديدة للقوات البحرية مثل السي هوك واليوروكابتر EC-145 المسلحة لحرس الحدود ومروحيات أخرى. فيما كان المؤشر الأكبر على ضخامة القوة الجوية السعودية عام 2019، عندما أعلنت عزمها إنشاء مركز للحرب الجوية الحديثة مقره المنطقة الشرقية على غرار مركز الحرب الجوي بقاعدة نيلز في الولايات المتحدة. إيران تركع بالجو. بالعودة 37 عاما بالذاكرة، وتحديدا إلى يونيو من عام 84، عندما كانت طهران في ذروة الفخر بسلاح الجو الإيراني الذي بدا حينها بطريقه لإهداء النصر إلى الخميني على صدام بحرب الخليج الأولى، خاصة مع تصاعد استهداف إيران السفن المحملة بالنفط، ما اضطر بعض دول الخليج لرفع أعلام دول غربية لحماية إمدادات الطاقة، قبل أن يصل التوتر ذروته مع تكرار اختراق طائرات إيرانية أجواء السعودية التي اكتفت مرارا بالطرق الدبلوماسية للاحتجاج على خروقات إيران، حتى أتى صباح يوم 5 من يونيو حينما رصدت الرادارات السعودية اقتراب طائرات إيرانية في وضع هجومي من أجواء مدينتي الظهران والخبر، لتأتي المفاجأة بأن الملك فهد أمر سلاح الجو بإسقاط الطائرة فورا، فاشتبكت المقاتلات السعودية من طراز F-15 مع الإيرانية طراز F-4 و F-18. دقائق مضت وكانت المفاجأة بإسقاط طائرتين إيرانيتين وفرار بقية المقاتلات. على الفور تحولت المعركة الصباحية إلى حدث مدون في أرجاء العالم، بينما لم تستطع إيران تصديق ما حدث،
لتعود في 6 من يونيو لإرسال طائرة بهدف اختبار جدية السعودية التي تلقفت الرسالة وأرسلت سربي طائرات تشكلا من 30 طائرة دفاعية وهجومية. استهدفت طائرات إيران حتى قبل دخولها أجواء المملكة، ما أجبر الطائرات الإيرانية على العودة ووقف خرق أجواء السعودية، لدرجة أن المقاتلات الإيرانية لم تقلع في أجواء الخليج العربي كله لمدة شهر، بينما وضع السعوديون خطا وهميا في منتصف الخليج سمي خط فهد حرم على طيران إيران الاقتراب منه، ما جعل هذه الحادثة منعطفا بالنظرة العالمية لسلاح الجو السعودي. طائرات الرعب. قبل حلول عام 2020 لم يجد موقع جلوبال فاير باور الأمريكي بدا من وضع القوة الجوية السعودية بين أقوى 10 أسلحة طيران بالعالم هجوميا، بينما جاء ترتيبها بصورة عامة في المرتبة 12 عالميا، لامتلاك السعودية أقوى قوة جوية ب848 طائرة متنوعة تضم 244 طائرة مقاتلة و325 طائرة هجومية، إضافة إلى المروحيات وطائرات التدريب وطائرات النقل العسكري. وبحسب التقرير الأمريكي المتخصص تمتلك السعودية طائرات رعب بينها F-15 إيجل التي تعد بين أهم الطائرات المقاتلة المصنعة أواخر القرن العشرين، ويمكنها تصميمها من كسب تفوق جوي فوق أرض المعركة، إذ تعد طائرة بعيدة المدى يمكنها الوصول إلى عمق أراضي العدو وضرب أهداف استراتيجية خلف خطوطه. تفوق هذه الطائرة ظهر بحرب الخليج عندما نجحت طائرة F-15 سعودية في إسقاط طائرتي ميراج عراقيتين، كما نجحت في إسقاط طائرتين F-4 فانتوم إيرانيتين أثناء الحرب العراقية الإيرانية فوق الخليج. فيما تعد طائرة تورنيدو متعددة المهام أخطر المقاتلات وأكثرها تطورا من حيث العمل كمطاردة وقاذفة، وهي من إنتاج أوروبي مشترك وتتكون من محركين نفاثين، قادرة على الهجوم ليلا ونهارا وفي جميع الأحوال الجوية وعلى ارتفاع منخفض وبسرعات تفوق سرعة الصوت وحمولة كبيرة جدا. وكانت أول مشاركة للتورنيدو في حرب الخليج عام 1991. كما تمتلك السعودية طائرات داسو رافال المقاتلة الفرنسية متعددة المهام، ويبلغ وزنها بدون حمولة 9 أطنان ونصف، أما وزن الإقلاع الأقصى فيصل إلى 24 طن، بينما تبلغ سرعة الطائرة القصوى في الارتفاعات العالية 2000 كيلومتر بالساعة. ومن المروحيات العسكرية متعددة الأغراض بمحرك توربيني واحد تمتلك السعودية مروحية UH-1 إيركويس الأمريكية، إضافة إلى مروحية سيكورسي SH-60 سي هوك العاملة بمحركي عمود دوران توربيني متعددة المهام، وهي قادرة على الانتشار على متن فرقاطة أو مدمرة أو حاملة طائرات، يمكنها تعبئة عدد كبير من الجنود وصالحة للقتال ضد الغواصات. ومن المروحيات الهجومية يمتلك سلاح الجو السعودي مروحية AH-64 أباتشي أمريكية الصنع، وتعد طائرة الهجوم الرئيسية للجيش الأمريكي، وتتميز الأباتشي بأنها عالية التسليح ذات ردود أفعال سريعة بإمكانها أن تهاجم من مسافات قريبة أو في العمق ليلا ونهارا، بحيث تكون قادرة على التدمير الشامل لقوات العدو أيا كانت الظروف المناخية. تتسلح الأباتشي بصواريخ هيل فاير الخارقة للدروع وبمدفع رشاش M230 بعيار 30 ملم وصواريخ الهايدرا 70، وهي قادرة على الصمود في مواجهات عنيفة، كما تستطيع الاستمرار في العمل حتى بعد الإصابة بمناطقها الحساسة. وتعد القوات الجوية السعودية الأكبر بالشرق الأوسط والثالثة عالميا من حيث أسطول طائرة التزود بالوقود جوا، بامتلاكها 27 طائرة متخصصة قادرة على حمل 50 طن من الوقود وضخ 4600 لتر في الدقيقة، فيما تنفرد السعودية بالمنطقة لجانب تركيا وإسرائيل بامتلاك أسطول طائرات متطور للبحث والإنقاذ القتالي. عينا النمر والصقر.
مع تصاعد أخطار الحروب الإلكترونية، أدخلت السعودية إلى أسطولها طائرات استطلاع وتجسس متطورة، بينها طائرة F-5E عين النمر وبوينغ RE-3E المخصصة للحرب الإلكترونية، كما اشترت طائرة بوينغ E-3 سنتشري المخصصة لاستخبارات الإشارات، إضافة لطائرة بيتشكرافت سوبر كينج إير، وعدد من طائرات ساب إير آي المخصصة للإنذار المبكر، وطائرة مخصصة للمراقبة والتجسس طراز أن 178. ولم تكتف السعودية بالشراء، بل أنشأت على أراضيها مصنعا لطائرات أن 132. كما تعد السعودية بين أكثر الدول امتلاكا للطائرة بدون طيار، سواء الهجومية أو للمراقبة، مثل الطائرة الإيطالية سيليكس غاليلو فالكو والصينية تشينغ دو وينغ لونغ. أما مشروع الصقر الذي أطلقته السعودية لتصنيع الطائرة بدون طيار، أنتج عشرات الطائرات، إضافة لصناعة نسخ محدثة تحمل أسماء صقر 2، صقر 3، صقر 4. فيما حصلت السعودية على رخصة لتصنيع الطائرة الألمانية لونا، قبل أن تدخل بمشروع مشترك مع جنوب إفريقيا لتصنيع طائرة سكر 400 المسلحة. معارك السماء. منذ تأسيس القوات الجوية الملكية السعودية، شاركت بحروب عدة، أهمها حرب نكبة فلسطين بين العرب وإسرائيل عام 48، إذ توجه الجيش السعودي إلى الجبهة المصرية، حيث اطلعت طائرات سلاح الطيران السعودي بنقل الجنود إلى مصر، كما أوصلت المؤن والبريد بانتظام إلى الجيش السعودي في مصر. وفي عام 56 خلال العدوان الثلاثي الإسرائيلي البريطاني الفرنسي على مصر، وضعت السعودية 20 مقاتلة نفاذة من طراز فامباير تحت تصرف مصر. كما سجل سلاح الجو السعودي مشاركته في حرب النكسة عام 67 بوضع أسرى بطائرة مقاتلة تحت تصرف القيادة الأردنية. وبعد انتهاء الحرب، أهدت السعودية جميع ما تمتلكه من طائرة هوكر هانتر إلى الأردن. وفي حرب أكتوبر عام 73 وضعت السعودية سربي طائرة تحت تصرف مصر. خلال حرب الخليج الأولى اقتصرت مشاركة سلاح الجو السعودي باشتباك وحيد مع إيران. وفي حرب الخليج الثانية أسقطت طائرات سعودية مقاتلتين عراقيتين من طراز داسو ميراج F1 لدى اقترابها من أجواء المملكة. وفي اليمن توجه دول ومنظمات أصابع الاتهام لسلاح الجو السعودي بارتكاب مجازر ضد مدنيين خلال الحملة التي تقودها السعودية ضد الحوثيين منذ عام 2015. وفي سوريا شارك سلاح الجو السعودي بضرب أهداف لتنظيم الدولة الإسلامية داعش باستخدام 4 طائرات من نوع F-15E سترايك إيجل وطائرة تايفون. وأنت برأيك، هل تستحق السعودية أن تكون بين أقوى 10 دول بالجو؟